ايه ده يا جيجي اللي جايباه معاكي ده؟ في حاجه يابا؟ لا مفيش. ايه ياما؟ فلوس عشان اشتري بيها بضاعه بكره الصبح، وحسك عينك الافندي اللي بره ده يعرف عنها حاجه. ما تخافيش مش واخد باله، بس انا اللي عايزه اعرف جايباهم منين دول. هكون يعني جايباهم منين؟ انت ناسيه ان الشيمي مديني فلوس وحاجات؟ الله، بعدين انا خايفه الحكومه تبقى تاخدهم مني في اي وقت. طب وشايلاهم هنا ليه؟ بصي الوليه بقول لها ايه بتقول لي ايه؟ بقول لك خايفه الحكومه تيجي الفيلا تاخدهم مني في اي وقت. الله، وبعدين انا مش لازم امن مستقبل الواد اللي في بطني ده ولا ايه ياما؟ عندك حق يا حبيبتي. والنبي بقى اطلعي لي الافندي اللي بره ده وخليكي قاعده جنبه، مش عايزاه يعرف الحاجات اللي انا جبتها هنا. ما تخافيش. احنا بقى ما تتعبليش قلبي في ايه؟ اصبري بس يا ست سماح. طب ما توديني المخزن ليه يا واد؟ يا ست تعالي بس وخلاص. ايه انا احلى ما تقول. اتقلي بقى. وحشتني يا سماح. اعمل ايه؟ هعمل ايه؟ بتشرب ازاي وبتاكل ازاي؟ عايش ازاي يا ميمو؟ متقلقيش عليا، متقلقيش عليا، كويس زي الفل. كويس زي الفل ازاي بس؟ طب ده التلفزيونات ملهاش سيره غيرك يا اخويا. هما هيعملوا فيك ايه؟ مش هعمل فيها حاجه، متقلقيش، كلها كام يوم وهرجع خلاص، براءتي هتطلع ومفيش حد هيفتح بقه تاني بكلمه، متقلقيش عليا يا سماح. بجد يا رايق؟ بجد. وانا عمري قلت لك كلمه وطلعت غلط يا سماح؟ لا، بس المره دي يعني مختلفه شويه. ما كنتش عايزه ابنك يجي وتلاقيك في السجن. ابني؟ لسه راجعه من عند الدكتوره دلوقتي وقالت لي انه حصل. بجد يا سماح؟ بتقولي لي كده عشان تهديني وخلاص ولا بجد؟ لا مش شريفه ابدا، ده بجد. بس انا عارفه يعني عشان انت شايفني بعيط وكده، ودي كانت اكتر حاجه نفسي فيها. بس انا مش حاسه بطعم اي حاجه من غيرك يا ماما. انا مش عارفه انام يا اخويا ولا عارفه اعمل اي حاجه. هترجع لي يا ماما؟ هرجع لك. طب يلا يلا تعالى كل لك حاجه كده وتشطف كده، وعمتك هتموت عليك كمان. ما ينفعش يا سماح، ما انت عارفه عمتي ترمي كلمه كده ولا كده الحكومه هتطب عليا هنا. سلمي لي عليها وقولي لها ما تقلقش، وحياة ابننا اللي احنا لسه ما شفناهوش ده هرجع لك يا سماح. طب انت ماشي كده على طول يعني؟ لازم امشي يا سماح، هاتي لي بس شنطه فيها شويه هدوم اعرف اتحرك اليومين دول. ها خلي بالك من نفسك. ها انت مجنونه بقى باين عليكي. سرقه ايه وفلوس ايه اللي بتتكلمي عليهم دول يا ماما؟ يا حلوة، ما اسمهاش غير سرقة. أنا رحت الفيلا وشفت الخزنة اللي أنت فضيتيها. اسمعيني كويس قوي يا جيجي، ترجعي كل تفتوفة صغيرة خدتيها من عندي، وإلا قسما بالله لعلمك الأدب وأفرج عليك الناس كلها وأجرجرك في الأقسام، وأنت عارفة كويس قوي ممكن أعمل فيكي إيه. اقسام؟ اقسام ايه يا ام اقسام؟ الاقسام دي اللي زيك يا ماما مش لينا. وبعدين بقى لو عايزه تروحي الاقسام يلا بينا، واللي عنده حاجه يطلعها ونشوف بقى مين فينا اللي هيتحبس. واحده خدت فلوس جوزها ولا واحده بتهرب الاثار مع ابوها بره البلد؟ بجد؟ بجد. الشيمي قال لي على كل حاجه وفهمني الفوله واللي فيها، فاللي بيته بقى من ازاز ما يبقاش حد في الناس بتطوب يا دلوعه بابي. ويلا بقى من هنا بدل ما اوريكي وش الحواري اللي بجد. لا يا حلوة، وش الحواري ده تخليهولك انت، لأنه لايق عليكي قوي انت واشكالك. بس افتكري يا جيجي ان انت اللي ابتديتي. لا خفت انا، وبعدين ده حقي وحق ابني. ابنك؟ ابني. ما تزعليش على اللي يحصل لك يا جيجي، لاني هكرهك اليوم اللي انت اتولدتي فيه وطلعتي فيه على وش الدنيا. لا خفت انا. يا فاروق الحقني بطاسه الخده يا اخويا. ماشي، خلينا نشوف مين اللي هيضحك في الاخر. ماشي يا اختي، مع السلامه، والقلب دعيلك، وما تبقيش تقطعي في الجوابات. بعد أي ثورة أسقطت نظام بتظهر مجموعة تانية من القوى، سواء جديدة أو من نفس النظام. وبعدين يا أستاذ سراج هنفضل كده كتير؟ أدينا داخلين على انتخابات رئاسية وسناديق، وهنشوف الناس هتحترم النتائج ولا لأ. المشكلة إن الناس ممكن تعترض على النتائج حتى لو كانت الانتخابات نزيهة. بس احنا كده مش هنخلص. لو في واحد فاز التاني مش هيسيبه في حاله. دول خلاص طلعوا على التلفزيونات وبيفرشوا الملايات لبعض. هو ده التحدي اللي لازم نقابله.
ازاي نوصل للناس ان اللي عايز يخدم مش شرط انه يبقى رئيس عشان يخدم. فهماني يا امينه؟ اه فاهمه يا استاذ سراج، بس ده مش هيحصل في يوم وليله. المهم يحصل، مش مهم في قد ايه. لازم نوصل للناس يعني ايه ديمقراطيه. لو كنا فعلا عايزين ديمقراطيه، وده اللي هنشتغل عليه في تحقيقنا اللي جاي. تمام. دي مجموعه صور لاشراف دولي للمراقبه للجوله الاولى. مهم جدا تنزل مع التحقيق. ايه ده؟ عدنان؟ الراجل ده كان بيعمل ايه في الانتخابات؟ بيعمل ايه في الانتخابات؟ هو قال لك ان هو كان من المراقبين في ايه؟ مراقبين ايه؟ انتوا عارفين ده مين اصلا؟ مين؟ الراجل ده جاي يولعها اكتر ما هي ولعه. الراجل ده انا عارفه كويس. الراجل ده هيخربها، هيخرب الدنيا وانا عارف ده كويس. عدنان يا امينه. عدنان اللي كلمتك عنه. اخرته ايه اللي احنا فيه ده يا يوسف؟ انت تاخد مني البازار وجريت تخش تسرقنا وتكسر الخزنه اللي عندنا في البيت. انتوا ايه؟ ما تعرفوش غير انكم توجعوا بس. بتدوروا على اي حد في الدنيا دي عشان تنصبوا عليه وتسرقوه. هو ده بس اللي تعرفوا تعملوه في حياتكم. ربك بيضرب الظالمين بالظالمين، صح؟ ليه؟ وانا كنت ظلمت مين يعني عشان تظلمني معاك كده؟ ظلمتي نفسك وظلمتي حتة العيل اللي ربنا رزقك بيه من الدنيا. نسيتي ولا ايه؟ تعالى يا حبيبي يا رامي اوديك مشوار ونروح النادي مع بعض. مامي عندها مشوار مهم، وتروحي تقابلي الواد بتاعك وتغيبي بالساعة والاتنين والتلاتة والأربعة والواد ملطوع في النادي محدش معبره ولا بيسأل فيه، صح؟ يعني انت عايز تفهمني يعني انك عملت كده عشان خاطر رامي؟ عشان خاطر رامي، وعشان خاطر اللي زي رامي، وعشان خاطرك وخاطر الناس اللي زيك اللي ما يستاهلوش ان يبقى عندهم حد زي رامي. على فكرة انت بتقول اي كلام، بجد بتقول اي كلام. انا حبيتك بجد يا يوسف من قلبي. عملت كل حاجة في حياتي عشان اكون معاك، وانا عارفة ان انت بتلوم نفسك مليون مرة على اللي انت عملته معايا، لكن انت مش عايز تبين لي. وعارفة اللي اكتر من كده كمان، عارفة ان انت لسه بتحبني لغاية دلوقتي. الكلام ده ملوش عايزة دلوقتي ولا منه فايدة، وإذا كان على حقك فهو هيرجع لك على داير المليم. يوسف أنا مش جاي أتكلم في حقي وحقك، أنا لسه بحبك. أنت ليه مش حاسس بيا؟ ليه مش عايز تحس؟ أنا بحبك بجد وعايزك تفضل معايا. أنا محتاجة راجل في حياتي دلوقتي، خصوصا بعد ما بابا يسافر. لو على راجل في حياتك يا غالية فألف مين يتمنى غالية الشيمي، بس أنا مش واحد منهم. كده كده لو احتجتيني قوي أكيد هتلاقيني برضو، أنا مش نادل يعني. ليه؟ يا لولا 70